ثم دخل سيدنا جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إن ملك الموت بالباب يستأذن أن يدخل إليه وما استأذن على أحد من قبلك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذن له يا جبريل. فدخل ملك الموت فقال: السلام عليك يا رسول الله، أرسلني الله سبحانه وتعالى إلى أن أخيرك بين البقاء في الدنيا وبين أن تلحق بالله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. ووقف ملك الموت عند رأس النبي وقال: يا أيتها الروح الطيبة، روح محمد بن عبد الله، اخرجي إلى رضا من الله ورضوان ورب راض غير غضبان. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: فثقلت رأس النبي على صدري فعرفت أنه قد مات.